السلام عليكم شباب بنات، شلونكم؟ اتمنى الكل بخير. رجعت لكم فيديو جديد وياكم جاك. طبعا شباب، ليش طبعا ما ادري. شباب، فيديو اليوم راح يكون فيديو مرتب وجميل وانيق، اتمنى يعجبكم. راح اسوي reaction على الفيديوهات اللي انتم دزيتوها. خالاتي من يجن العيد يجي يبوسني. خاله وخري وخري، خاله وخري، خاله. خالاتي من يجن. عفوي عفوي، انطوني النعال. ما ادري شنو السالفة، بس خلينا نشوف. واضحين الفيديوهات من بدايتهم ان هم فيديوهات. جايتنا الأربعينية، كفونا بالتعاليم، يا ما حافظة تروح بالدراجات، احنا كل احنا نمشي بالدراجات. من العمارة تطلع كربلاء ان شاء الله. صور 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 العمارة. شباب مقتنعين؟ يعني بس ليش شنو احساسك؟ تريد توجه لها الفيديو عمود تغثني؟ اذا تريد تغثني قل لي حتى اعرف. ما حالة ترى هاي، اذا تشوفهم الليفة كلها تنهزم، يبطلون حتى هياط. يلا المصممين اللي تموتكم صمموني هذا المقطع، اليوم مو مقطع ضيم. ربع شلونكم؟ شلون صاحب مشتاقين؟ ما راح اعلق ولا راح احكي اي شيء. okay، الفيديو اللي بعده. يا ابو شفايف عسل وشفايفك حلوه، عشق بلوى العشق وجلايان مو بلوي. بس ليش؟ شنو احساسك؟ وش كبر راسك؟ تصورك فيديو تافه. I can drum with my feet. I like to drum every day, 7 days a week. I can Sundays, Mondays, Tuesdays, Wednesdays, Thursdays, Fridays, Saturdays. Sundays, Mondays, Tuesdays, Wednesdays, Thursdays, Fridays, Saturdays. اللي فوق بأقصى مراحل السعادة. السلام عليكم، الما عنده سمعه وصيت من جده بيها لو عده. قبل ما تحكي، هذا من جماعة تشيك لي هاي اللبسة، خلينا نشوف. السلام عليكم، الما عنده سمعه وصيت من جده بيها لو عنده مليارات ما يشتريها، بس هاي اللبسه واقفه على العراق. تشيك لي حبيبي، العراق كله مطلوب من زاخو للفاو. انا ايش قلت لكم؟ باينة تشيك لي هاي اللبسة، العراق كله مطلوب من الزاخو للفاو للمدري شنو. و هنا ردت اسوي القلب بس ايدي كانت عوجة شوية. راقبوا اطفالكم، اطفالكم جاي اثنين. ما امسح دموعي، امسح البجاها، عندي ثقة. ادري بيك كرشتي علي بس متزوج والله. كرشتي عليه؟ كرشتي عليه؟ قولي، اذا كرشتي عليه قولي. Some people seems like a fantasy. I'm loving this art. There's never a guarantee. راح اترك لكم التعليق لكم، انتم تفضلوا وعلقوا وتحفوني بافكاركم الجميلة عن هذا الشخص الوسيم. هو ما وسيم؟ وسيم. الفقر صورة وصوت. افلح من صلى على محمد وال محمد. بعدنا ما احكي. آل محمد. بعد. صلى على محمد وآل محمد. فقر اسطوري. هاي شبيك اطلعي بلكي الله يهدي ايراني، هاي شبيك ما يحس بيك. okay، هنا بنية معقل هذا الولد، علمني بروح الحسين، شكله يسوي شيء اسطوري. شلون طالع من GTA؟ Oh hell no, man. What the والبنية انت اللي علقتي له، يعني انت مقتنعة بكامل قواك العقلية؟ قلتي له علمني. إيه، هو ما يعرف يمشي، انت تريدين تتعلمين منه؟ مسوي له روحه طالع من GTA. شبيك شبيك؟ ملكة جمال المتحولين العرب لسنة 2025، والمشتركات هن أنا علاء من الأردن. كل ما أطلع وحدة تهمس لصاحبتها: هاي مو بنت. طيب، أنا أحلى. أنا تركي من السعودية. دايم يقولون لي: أنت من بلد الحرمين واللي تسويه حرام ومدري وشو. طيب، مو حرام عليكم تقللون من أنوثتي؟ أنا إسلام من الجزائر. نحب ربي ونخافه، بصح ولو أنا بنت كنت تحجبت. What the؟ وصلنا لمرحلة انه يصير عندنا منافسة بين المتحولين. Come on man، شبيك؟ جماعة، عقلكم وين وصل؟ فهموني. والقاعد قبال على حالي يبكي على حالي، ظليت ما له اليوم. وي دادا، ضربوا بالقبغ، قوم بي. جاهزين؟ هلا، هلا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ هاي بتول. شلون عبد الله؟ لا، هذا كذاب عبد الله. عبد الله. هذا الله، احب هذا الشخص هواي. ها، دقيقة، احبه كلش. اعطيني واحد يبوسني، احبه. شنو هذا الله؟ كيفك هي؟ استغفر الله، شنو هاي؟ يا جماعة، شوية اعتنوا بالفيديوهات اللي تدزولية، ترى ما حالها، قلبي تعب. هسه راح تصيبني جلطة واسكت، بعدين منو ينزل فيديوهات؟ أنت ملحدة؟ لا. مسلمة؟ لا. مسيحية؟ كمان لا. انا اعرف انت شنو، انت قاعد. بعد ما أحبك ولا باباتي ولا أريدك أبد أبد أبد. خربني، بكيتني وضوجتني، خليتني كسر في هذا البيت. أنت واحد شرير، ما أريدك، تمام؟ هو هذا الجواب مع هيش نماذج. احسنت اخي الكريم الفاضل، خذ like من عندي، وهذا like ثاني. والشاي الحمر صج عجيب الصراحة. عمي، شنو هاي؟ شنو هاي؟ قمر عم، الله يساعد البنات عليه وعلي. شوف المشي، شوف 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 الحركة مال الرجلين، بابا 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 بابا. عم، الله يساعدهم او علي. شوف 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 شوف، مرعب مرعب، والله مرعب. واحد حي العامل لو واحد العراق. اقطع عمي، شقطع؟ ما اقدر اقطع والله. هي الكاميرا ما تريد تقطع. شوف. اقطع. تقدرون تتخيلون الكلام اللي عيدور راسه براسي؟ اتوقع تقدرون تتخيلون. الله يساعد البنات عليك، لدرجة انه ما اعرف شلون راح يمسكون نفسهم من يشوفوك ما يصلخوك بالنعال. ما لها حل ثاني. بالنسبة للممرضات، واقفات على جاهل، اربع مرضات واقفات على جاهل، كانونه ما عرفن يشدنها، بينما اذا تقول له خط الحمرة، حط كحلة، سوي الصدرية، البسيه عدل، تروح ليش ركض، بينما هذا ما تعرف تسويهن. هاي شبيش؟ قبر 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 قبر. يا رب صبرني. حبيبي، لا تسود وجهك، لا تسود وجهك، لا تسود وجهك. شغلة ما تخصك، يتمكيجون ما يتمكيجون حرية شخصية. جماعة الحرية، اثبتوا وجودكم بالتعليقات. حبيبي، لا تسوي وجهك. الشغلات اللي المفروض تتدخل بيها انت ما تتدخل، بس الشغلات اللي المفروض ما تتدخل بيها تتدخل. يا جماعة، احد وياي؟ احد يستوعب الكلام اللي عاد احكيه؟ جاني عطرك بالمنام يا كلام يوصف حالي والفرحة، شلون اخسرك؟ مو حرام يا الغرام؟ ابدا كم كافي، صدقت نفسك. أريد أشرق بيك يما، أريد أقلك أني قافل عليك وأريد أشرق بيك، تروح ما أخليك، تعال تعال تعال. شنو يا شارو؟ هسه انت فرخ، هاي متفقين عليها، بس شنو هذا شعرك؟ استغفر الله، شلون بشر؟ شو تحسون؟ والله بانت الحكاية، انت ونوقايا حبيتك، بعدك انا دبلان، شايف بعيون هالفرصة، دقات لقلبي عم حسها. هذولا ما ادري وين عايشين، ذولا بعيدين عن الوعي بعد الشمس عن الارض. ما ادري يعني هذولا مرتاحين بدنيتهم، والله العظيم ما ادري شنو السالفة. شغل اغنية وارقص وانت لابس كابوي من هذا الرفيع وكتفي بعرضك كمان مين، يعني انت ما تشوف الناس؟ ما تطلع من البيت؟ يعني اطلع دحق على الناس، قل له يابا انت شنو جاي تسوي بحياتك؟ شنو تريد توصل بحياتك؟ راح يقول لك يابا انا اهدافي هيك وهيك. تصير عندك نظرة عن المجتمع، مو تظل هيك بهذه عقليتك الخايسة يا خايس. ممكن زهراء please، الله بيها please. تمام، بس باركي لي على 15 زهراء، اشتريتها هسه. تمام، راح اسوي لك على زهراء، بس اذا ما صعد امسحه. okay عمي، يا اهل البدلات، ذبل البدلات، بس زهراء تلبس البدله. هلا هلا، سوي له tag، اذا ما صعد امسحه. الله احط رجلي بيك وبالايفون واذا انا ايه هي نقطة ضعفك؟ دموع الطفل. دموع الطفل، دموع الطفل. ما اقدرش اشوف طفل بيبكي قدامي. نفس نقطة ضعفي، سبحان الله. للي يسألون ليش غايب هاي الفترة وين كنت، طبعا راجع الطبيب على مود النرجسية والغرور اللي عندي، والحمد لله عالجني وهسه احس روحي احسن منكم كلكم. See you later guys.